في فيديو اليوم سأشارككم ماسك النسكافيه المكافح للشيخوخة. يعتبر بمثابة بوتوكس طبيعي يعيد بناء خلايا البشرة، يرمم الجلد ويجدد إنتاج الكولاجين في البشرة من أجل أن تبدين أصغر من عمرك الحقيقي ب20 سنة. حتى لو كنت في 60 سنة تخلصي من التجاعيد وكافحي الشيخوخة في البشرة والرقبة بهذا الماسك المذهل. المكون الأول هو النسكافيه. النسكافيه غني بالكافيين الذي يعمل على إزالة تجاعيد البشرة ويكافح الشيخوخة. ماسك النسكافيه يصلح لكل أنواع البشرات، له خصائص رائعة في تجديد خلايا البشرة وإنتاج الكولاجين. المكون الثاني هو دقيق الحمص، هذا الذي يظهر في الصورة. دقيق الحمص يعمل على ترطيب البشرة ويزيل الجلد الميت منها والتجاعيد والخطوط التعبيرية، كما أنه يرطب البشرة من الجفاف ويوحد لون البشرة. يعمل على تفتيح البشرة ويزيل البقع ويعالج علامات التقدم في السن. 3 ملاعق كبيرة من النسكافيه. القهوة سريعة الذوبان. نضيف إلى النسكافيه ملعقتين من دقيق الحمص مطحون، ونضيف ملعقة من مسحوق نشاء الذرة المايزينا كورن فلاور. نخلط المكونات الناشفة أولا، نضيف إلى هذا المسحوق زيت اللوز الحلو أو زيت الزيتون أو زيت جوز الهند. زيت جوز الهند لها خصائص رائعة في ترطيب البشرة وجعل الخلطات تتعمق في نسيج جلد البشرة، مما يجعلها نضرة ومفعمة بالرطوبة وفيها شباب، وتزيل البهتان وترطب الوجه. إذا كان متوفر عندك العسل الطبيعي الأصلي ضيفي منه القليل، ملعقة صغيرة. العسل منقي مضاد حيوي طبيعي يزيل مشاكل البشرة، يزيل التجاعيد، يشد الوجه، يزيل بثور البشرة، وكذلك يحتاج إلى مادة ثانية يتفاعل معها لأنه قوي. لا تضعي العسل لوحده على البشرة، ضيفي له مكونات ثانية وطبقيه على الوجه. سيكافئ علامات الشيخوخة، يجعل البشرة تظهر شابة. ستبدين شابة في العمر العشرينات حتى ولو كنت في سن الخمسينات والستينات. في الأخير نضيف الزبادي الطبيعي، الياغورت الطبيعي، دانون مسوس غني باللاكتيك أسيد، يعمل على تنشيط خلايا البشرة خصوصا لما نخلطه مع المكونات هذه. سيعمل على تجديد شباب البشرة ويحفز إنتاج الكولاجين. يمكنك استبدال الزبادي بالحليب. اخلطي جيدا مع إضافة الزبادي الطبيعي من حين إلى آخر، واستمري في الخلط حتى تتحصلين على قوام ماسك. استمري في الخلط من أجل أن تتحصلي على ماسك إعادة تجديد شباب البشرة، مكافحة شيخوخة الجلد. إنه يعتبر بوتوكس طبيعي للبشرة. اعتمديه في خلطاتك وروتيناتك اليومية والأسبوعية. ماسك بسيط لكن فوائد رائعة. يمكنك تطبيق هذا الماسك حتى على الرقبة. اغمسي منشفة في الماء الدافئ ومسحيها على الوجه، ضعيها على البشرة لدقيقة، ثم بعد ذلك طبقي الخلطة. يمكنك وضع هذا الماسك على دائرة العينين والرقبة والوجه كامل. اتركي الخلطة تستريح في البشرة لمدة 25 دقيقة. بللي قطنة في الماء الفاتر ومرريها على الوجه بطريقة تقشير للماسك ومساج من الأسفل إلى الأعلى بعكس اتجاه الجاذبية حتى تزيلي الماسك تماما. وبعد ذلك اغسلي الوجه كله بالماء البارد، ثم قومي بترطيب البشرة إما بزيت جوز الهند أو زيت اللوز أو أي كريم مرطب خاص بالبشرة موجود عندك. داومي على استعمال هذا الخلطة وهذا الماسك من أجل مكافحة شيخوخة البشرة وشد الوجه وإزالة التجاعيد لتبدين في 20 سنة حتى لو كان عمرك 60 سنة. داومي عليها 3 مرات في الأسبوع، ستجعلك تظهرين شابة، ستزيل التجاعيد من بشرتك، ستجعل وجهك مشدود وصافي يشع باللمعان كاللؤلؤ. القهوة العادية، البن المطحون، نضع القهوة في إناء،
ونضيف لها العسل. ملعقتين كبيرتين من البن القهوة، نضيف لها ملعقة كبيرة من العسل. نضيف قطرات من عصير ليمون الحامض أو عصير البرتقال. نترك الخلطة 10 دقائق حتى تتفاعل، ثم نطبقها على البشرة، لكن قبل ذلك نبلل الفوطة بالماء الفاتر، نمررها على الوجه من أجل أن تتفتح المسام، ثم نطبق الخلطة على الوجه. يمكنك وضعها على دائرة العينين والرقبة.